نفوق آلاف الدجاج بحقول الزبير وصفوان بالبصرة بعد إن أثبتت الفحوصات المختبرية إصابتها بإنفلونزا الطيور. وزارة الزراعة اتخذت إجراءات وقائية وسريعة من خلال عزل المنطقة صحيا لمنع انتشار الوباء لأماكن أخرى. هرعت كوادرنا بالمستشفى البيطري والمستوصف البيطري في سفان، كون الموقع الجغرافي على مستوصف سفان. أخذنا عينات وظهرت النتيجة موجبة بعد إرسالها لبغداد، المختبر المركزي في بغداد أجرى الفحص الPCR، وظهرت النتيجة بوزيتيف لمرض إنفلونزا الطيور H5N8 الغير ممرض للإنسان، ما ينتقل هذا للبشر حقيقة حتى يطمن المواطن. قمنا بإعدام جميع الطيور، إحاطة البؤرة على قطر 3 كيلومتر. شهدت أسعار لحوم الدجاج انخفاضا ملموسا في الأسواق البصرية نظرا لتراجع الطلب عليها بفعل تخوف المستهلكين من إمكانية تسرب دواجن مصابة بالفيروس للأسواق مما قد ينقل الفيروس إليهم. دعوات من قبل أصحاب المحال لشراء الدجاج وبيض المائدة وعدم التخوف. هو ماكو مرض، انصابت عندنا قاعة هنا بالبصرة بسفان وسيطروا عليه الحمد لله والشكر. من هذا مو من هذا الدجاج الابيض مال الاكل، هذاك البياض اللي ينتج للسوق، والحمد لله والشكر طلعت الصحه هنا وفحصت الدجاج وماكو اي امراض ولا اكو اي اصابه. الدجاجه ملقحه وكامله، هاي الدجاجه شوفها صاحيه، هاي بيها انفلونزا، لو بيها انفلونزا ما نشتغل بيها، كان متنا احنا اول العالم نموت. هاي الواد شلون جاي تشتري وجاي تاكل؟ منين جاي تاكل؟ غير جاي تشتري وتاكل من عنده؟ ماكو يحكي كل فتره وطلعوا لنا سالفه، كل فتره وطلعوا لنا كسروا السوق. مشوا السلعه اللي عندهم ضاميها انكسرت هاي الدجاجه، رجعوا النوبه لا والله ما بيها شيء، اشتبهنا بهذا الشيء. والله هاي وقف السوق وحركه ماكو، تاثرنا بها، هواي اضرار صرفيه، عمال، ايجار، هاي كلها هاي احنا اللي نتحملها. الخوف والقلق يمنع أهالي البصرة من شراء الدجاج وبيض المائدة، ودائرة البيطرة تطمئن المواطنين إلى عدم التخوف والوضع تحت السيطرة. من البصرة محمد الزيادي، الغدير.